حبيبي كنتارا من المغرب. ما شاء الله. وهذا أخ من أين يا أخي؟ من باكستان. من باكستان. وأنا من مصر. من فين؟ مصر؟ مصر. يا لهوي. ليش أول أنت روسي دحين مصري؟ أنت بحب مصر؟ ما رحت مصر أنا مرة. أنت ما رحت؟ ها؟ بس عندك أصدقاء مصريين؟ ما في. أنت عارف مصريين إزاي؟ كلام مصري؟ ما يعني. المصريين بيحبوا مزحة كثيرة. مصري على طول بضحك. بيضحك بس قرقر كثير. قرقر. عارف جرجير؟ جرجير. أيوة زي جرجير. جرجير تحت السرير. Di depan itu adalah Jabal Nur, di mana tempat ketika أنت بس سوي زيارة هنا ولا زيارة ثانية بس؟ بس بس هنا. هنا. سويت جبل سور. الحمد لله سور خلاص الحمد لله. الحمد لله. مينا عرفات مزدلفة تسوي هج. مينا عرفة الحمد لله مزدلفة كله الحمد لله. اليوم النهارده إن شاء الله آخر يوم. أنت هنا؟ نعم. إن تيسر الله لنا إن شاء الله. أن سنقوم بالعمرة إن شاء الله. وبعد ذلك نواصل إلى الوداع. الوداع متى؟ بالليل اليوم بكرة؟ بالليل إن شاء الله. اليوم؟ اليوم. الله الله يجزيك اللي بخير إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. الحمد لله جيت وسويت عمرة الحمد لله شفت بيت الله. ما شاء الله ما شاء الله. هي أول فرصة. 40. سارع 40. هذا شارع 40 جبل تمام. نور. وجبل نور. أنت متزوج؟ أيوة الحمد لله. ما شاء الله. مدام من أين؟ سعودية؟ باكستان؟ هذا آخر ملف ها؟ آخر ملف؟ ايوه قدام هنا شوية يمين خلاص. تمام. على طول إن شاء الله. Masya Allah. Ini dia bukitnya. شوف نفر فوق يطلع يمشي. Masya Allah. هنا؟ من هنا؟ ايوه. تمام. نطلع فوق شوية ما يقدر يمشي؟ شوية. الله المستعان. الله المستعان. يا عم يا رجال. انتم متعبون يا. الله أكبر. من هناك أخي؟ على طول ايوه طريق. تمام تمام. يلا الله معاك انت انا يمشي من هنا. تمام خلاص. هكذا. خلاص. يلا جزاك الله خير شكرا. جزاك الله خير. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب بتحية وبسلام انشروا أحلى الكلام زينوا الدنيا احترام بمحبة وابتسام انشروا بين الأنام هذا هو دين
السلام.